فيلمنا النهاردة بيبدأ مع بطلة قصتنا مينسو، واللي بتكون طالبة في أكاديمية الشرطة، وبتوصل وقتها لاستوديو الرقص عشان تجيب أخوها دونج من قفاه، لأنه يعني بيكون مهووس بالرقص جدا وهي رافضة السكة دي تماما. فبيوعدها إنها هتكون آخر مرة وبيفلت منها، لكن بتجيبه بالعافية وبتضطر تكلبشه معاها في العربية. ولما بيتحركوا بيفضل يترجاها إنها تفكه ويرجع للمسابقة، بس هي بترفض. فبيتعصب عليها وبيحاول ياخد منها المفاتيح بالغصب، وساعتها بيختل توازن مينسو وبتفقد السيطرة على العربية وبتعمل حادثة، وبتكون العربية على وشك إنها تقع من على الكوبري. فبتحاول مينسو إنها ترجع للعربية وهي متدشملة ومش شايفة قدامها، لكن فجأة بتقع من طولها وبتصاب بالعمى، والعربية بتقع بأخوها في المية وبيموت في الحال. وبعد مرور 3 سنين على الحادثة بنشوف مينسو هي بتحاول تتأقلم مع حياتها الأليمة، وعشان كده رب الكلبة تساعدها وتهون عليها وحدتها. المهم إنها بتروح تقابل مدير الأكاديمية بتاعتها عشان تطلب منه يرجعها تاني، حتى لو هتشتغل في حل القضايا المعقدة. فبيقول لها المدير إنها ما اتفصلتش من الأكاديمية بسبب العمى، لكن بسبب الإهمال، وإن يوم الحادثة هي سابت الخدمة بدون إذن، وكمان استخدمت الكلبشات اللي كانت سبب رئيسي في موت أخوها. فبتخرج مينسو من عنده وهي محبطة للغاية وسرحانة في كلامه، وفي طريقها عشان تعدي الشارع كانت هتعمل حادثة وكأنها موعودة بالحوادث، لكن الكلبة بتشدها على آخر لحظة وبتنقذ حياتها. وبتبقى حياة العمى دي صعبة جدا عليها، غير شعورها بالذنب تجاه موت أخوها. وعلى الجانب الآخر بنشوف بنت بتهرب من قاتل متسلسل، وبيكون باين عليها جدا علامات التعذيب، لكن بيوصلها على آخر لحظة. وعلى تاني يوم بتكون مينسو بتجهز عشان تروح تقابل والدتها في دار الأيتام، وبتسمع في نشرة الأخبار عن اختفاء الفتاة جانج لفترة طويلة، وإن التحقيقات ما وصلتش لأي حاجة لحد دلوقتي. عموما يعني بتسيب مينسو الكلبة في البيت وبتوصل لدار الأيتام، وأول ما بيشوفها الأطفال بيجروا عليها لأنهم بيحبوها بشكل جنوني. وعلى طول بتقابل والدتها بالتبني اللي بتقولها تاخد جولة في الدار لحد ما تجهز للأطفال الأكل، وساعتها بتتجول في الدار وهي بتتذكر لمحات من طفولتها في كل شبر في المكان. وبعدها بتديها والدتها جهاز للمكفوفين يساعدها في المشي، وبيكون عبارة عن هزازات بتحصل بشكل تلقائي لو ظهرت حاجة مفاجأة قدامها. فبتقول لها مينسو أكيد مش جايباني المشوار ده كله يعني عشان الجهاز ده. فبتقول لها عندك حق، ده أصدقاء أخوكي كانوا عايزينك تحضري حفلة معمولة مخصوص على ذكراه، وبتديها تذكرة الحفلة. فبتتعصب مينسو على الآخر وبتقول لها وري وشي لأصحابه إزاي يعني وأنا السبب في موته. فبتعرفها والدتها إنها مجرد حادثة ومش غلطتها. فبتتضايق مينسو، بتاخد بعضها وبتمشي من الدار وبترفض إنها توصلها، وعلى طول بتتصل بعربية المكفوفين عشان توصلها، لكن السواق بيقول لها إن الليلة ممطرة والوقت متأخر وصعب يجيلها. فبتقعد وقت طويل لحد ما بيقف لها تاكسي في الآخر كده وبتركب معاه، وساعتها بتسأله لو كان في راجل ركب قبلها هنا لأن المكان ريحته مطهر. فبينبهر السواق وبيديها مناديل تنشف نفسها ومشروب، فبتاخده منه لكنها ما بتشربش، والأمور بتكون ماشية بشكل طبيعي لحد ما بيصر إنها تشرب منه، لدرجة إنه بيهجم عليها عشان يفتحها لها بالإجبار. وكالعادة يا صديقي المنحوس منحوس، وحظها في الحوادث طالع. فبيفقد السواق توازنه وبيخبط بنته قدامه فجأة. فبتسمع مينسو صوت صراخها وبتنزل عشان تفهم ايه اللي بيحصل، لكن بيكذب عليها وبيقول لها انه مجرد كلب. بس مينسو بحسها البوليسي بتشك فيه وبترفض انها تركب، فبيهرب بسرعة من المكان وبيسيبها مرمية على الارض. ولحسن حظها الشرطة بتوصل للمكان وفي الاسم بتبلغ باللي حصل، لكن الضباط ما بيدولهاش اي اهتمام وبيقولوا لها ده مجرد كلب مش اكتر وانت اللي مكبره الموضوع، ومن الظاهر كده انك محتاجة ترتاحي. فبتضطر تمشي وهي محبطة ان محدش مصدقها. وعلى الناحية التانية بنشوف السواق واللي بيكون هو نفسه القاتل المتسلسل، وهو بيتلذذ بتعذيب البنت اللي خبطها. وبنلاحظ وجود ملف باسم مينسو، ومن الواضح كده انه شخصنها معاها لانها الوحيدة اللي فلتت من تحت ايده. وعلى تاني يوم كده بيوصل 2 ضباط لمينسو وبيبلغوها انهم محتاجينها في مركز الشرطة، والسبب بلاغ عن بنت مفقودة اسمها لي، وانك الشاهدة الوحيدة عن الحادث اللي حصل. وبالفعل بتروح على الاسم وبيقعد معاها المحقق تشو المكلف بالقضية، وبرغم انه رافض شكلا ومضمونا انه يمسك قضية الشاهدة الوحيدة فيها عمية، الا انه بيغامر وبيسألها عن اسمها وعنوانها اكتر من مرة. فبتقوله انت تالت مرة تسألني نفس السؤال وبتسهل عليا التحقيق. وبتقوله يا ترى لو كانت الشاهدة بتشوف كنت هتسألها ايه؟ فبيقول لها تشو الأسئلة العادية زي شكله وطوله عنده كام سنة مثلا. فبتقوله انه في الاربعينات كده وطوله حوالي 170 وجسمه مظبوط زيك كده. فبيتصدم تشو وبيتأكد لو كانت بتشوف وبيسألها عن سر معرفتها. فبتقوله انها ممكن تعرف الطول من الصوت،
والبنية الجسدية من الصدى، لكن العمر ده حاجة كده بالإحساس. فبيتصدم تشو من عبقريتها ونفسه بتتفتح على القضية، وعلى طول بيسألها عن التفاصيل، فبتتذكر الحادثة بتفاصيلها وبتبلغه بكل اللي حصل، وبتعرفه كمان إن العربية كانت فاخرة جدا، وإن السواق كان أعصر لأن من عادة الرجالة إنهم بيلبسوا الساعة في الشمال، وإنها كمان شمت ريحة مطهر وكأن له علاقة بمجال الطب. وبتأكد له عشان يلاقيه يبدأ يدور على سواق عربية فاخرة يكون أعصر. وتاني يوم بياخد شو بنصيحتها وبيبدأ يسأل بين السواقين عن المواصفات اللي معاه، وفي نفس الوقت بنتعرف على عامل الدليفري كون، واللي بيشوف إعلان قدامه عن مكافأة لأي حد يدلي بمعلومات عن الفتاة المفقودة، فبيستغل الموضوع وبيتصل بتشو بيأكد له إنه شاهد في القضية وعايز يدلي بأقواله. وفعلا بيقابله تشو في الاسم وبيقول له هات اللي عندك، فبيعرفوا كون إن العربية ما كانتش تاكسي وكمان مستوردة. فبتتعصب عليه من سو وبتقول له نعم يا بس أنا اللي كنت راكبة في العربية مش أنت. فبيحس تشو إن كون بيهبدوا السلام عشان المكافأة المالية وهيضيع وقتهم على الفاضي، فبيطردوا من المركز. وبيوصل من سو كلبتها للبيت وهو بيشجعها إنها تستمر لأنها عبقرية، فده بيحمسها فعلا. وأول ما بتوصل بتطلع كتب علم النفس الجنائي وبتبدأ تذاكر وتجدد شغفها من تاني. وعلى بالليل كده بتجيلها مكالمة من القاتل، وأول ما بتفتح ما بيتكلمش معاها وبيقفل، وبنتفاجئ إنه خاطف بنت تانية ومغمى عليها بسبب المشروب. لكن أثناء تلذذه بأفعاله الشنيعة بيجيله اتصال من شخص ما وبيبلغه بمهمة مختلفة عن طريقته، فبيوافق القاتل فورا وبيأكد له إنه هيكون في الميعاد. وتاني يوم بيستمر تشوف البحث عن السيارة المنشودة، وبيدي من سو جهاز تسجيل على شكل قلم عشان تسمع كل اللي هيسألهم، يمكن توصل للقاتل من صوته. فبتأكد له من سو إنها سمعت نفس صوت الشباك في عربية الخاطف، فبيقول لها إن عربيته من نوع هاتشباك والصوت ده بيكون فيها هي بس. فبتفهم إن عربية الخاطف نفس النوع وبتلوم نفسها لأن ده بيأكد كلام كون إن العربية مستوردة، وده معناه إنه شاهد حقيقي في القضية. وعلى جانب آخر بيخلص كون شغله بيكون في طريقه للبيت وهو بيكلم واحد صاحبه وبيأكد له إن المكافأة من نصيبه لأنه فعلا كان متواجد وقت الحادثة وإنها عربية مستوردة مش تاكسي. وفي اللحظة دي بيكون القاتل متتبعه، ولما بيحس كون بخطوات أقدام وراه بيهرب بأقصى سرعة وبيدخل القاتل في مطاردة شرسة معاه، لكن بيقدر كون إنه يزوغ منه على آخر لحظة. فبيفاجئوا القاتل بحجر على راسه بيفقدوا الوعي في الحال وبيخبيه ما بين أكياس الزبالة. وفي نفس الوقت ده بيتصل عليه المحقق تشو، لكن طبعا كون بيكون في عالم تاني وما بيردش، فبيضطر تشو من سو يروحوا له البيت، وهناك بيتصدموا انه مصاب وعربية الإسعاف بتنقله فورا على المستشفى. المهم بعد شوية كده بيفوق كون من غيبوبته وبيروح تشو عشان يستجوبه ويعرف منه مين اللي دشمله كده، لكن كون بيقوله أنا على الله حكايتي ومليش أعداء نهائي. وبعدها بيوصف من سو بالمعاقة وبيعاملها بشكل سخيف لأنها ما صدقتوش من البداية، وعموما بسبب كده بتحبط من سو وبتقول لتشو إن عنده حق، ما هو يعني إزاي واحدة عانية تكون شاهدة في قضية كبيرة زي دي، وبتقرر إنها توقف معاه تحقيقات لحد كده. وعلى بالليل بقى بيتصل عليها القاتل بنفسه وبيطلب منها إنها تبعد عنه هي وعامل الدليفري وما يزودوش الشرطة بمعلومات وإلا هيخلص عليهم. فبتأكد له إن الأحسن يسلم نفسه وده هيساعده ياخد حكم مخفف، فبيسخر من كلامها وبيقفل في وشها. المهم إن بطلتنا بتخاف وقتها وبتتصل فورا بتشو اللي بيكون مشغول وقتها وما بيسمعش الرنة، فبتضطر تلبس وتاخد كلبتها وترجع تاني على المستشفى، وده عشان تحذر كون من خطورة الموقف وإنه معرض للقتل. لكن كون بيكمل في طريقه الجاف معاها وبيتعصب عليها وبيسيبها وبيمشي. وبعد لحظات كده في محطة المترو بيلاحظ كون وجود القاتل مع مين سو في نفس العربية، فبيتصدم وبسرعة بيتصل عليها فيديو كول وبيحذرها إنها ترد على كلامه لأن القاتل قدامها، وبيطلب منها تنزل في أقرب محطة وتمشي بشكل طبيعي. وبالفعل بتنزل وهي ميتة من الرعب، وقبل ما تصوت وتطلب النجدة بيوصل لها القاتل وبيحط السكينة في جنبها وبيأمرها تمشي بهدوء وإلا هيخلص عليها. وفي الوقت ده بيتعصب كون إن الرؤية معدومة، لكن بطلتنا الشجاعة بتقدر تباغت القاتل وبترشه بسبراي الفلفل وبتعميه حرفيا، لكن بيتماسك من تاني وبيطاردها بأقصى سرعة وبيوصل للأسانسير قبل ما تطلع بيه بثواني معدودة، وبيحقنها بمخدر في رقبتها وبيكون على وشك إنه يخلص عليها، لكن الكلبة بتتدخل في الوقت المناسب وبتجره بره الأسانسير، فبيتعصب على الآخر وبينزل فيها طعنات متتالية بلا أي رحمة وبيخلص عليها في الحال وبيهرب من المكان في ثواني. المهم بتنزل من سوق الأسانسير للدور الأرضي وهي فاقدة الوعي تماما، فبيتخض الناس من منظرها وبينقلوها المستشفى فورا. وهناك بيفهم تشو من الدكتور إن المخدر اللي اتحقنت بيه
بيكون موجود بس في العيادات الخاصة، وخصوصا يعني عيادات الولادة أو التجميل. وأثناء كلامهم بتفوق من سو هي تايهة ومش عارفة هي فين، فبيطمنها تشو إنها بخير، لكن بيصدمها بموت كلبتها، فبتنهار من العياط بكل حرقة لأنها كانت بتهون عليها قسوة الأيام ومرارتها. وتاني يوم الصبح بتكون الدنيا في مركز الشرطة على قدم وساق، وبينجحوا إنهم يوصلوا لعربية القاتل. فبيخرج تشو يطمن من سو إنها هانت خلاص وكلها أيام معدودة عشان يقبضوا على المجرم، وبيطلب من كون إنه يفضل معاها، ولحد ما ده يحصل هيكونوا في حماية المفتش كيم اللي بيتحرك بيهم فورا من قدام القسم المكان آمن. وعلى الجانب الآخر بنشوف القاتل وهو في عيادته، وبيبدأ يعمل بحث شامل على مينسو لدرجة إنه بيوصل للوكيشن دار الأيتام اللي اتربت فيه. وأثناء بحثه المتواصل بتبلغه الممرضة إن غرفة العمليات جاهزة. وهنا يا أصدقائي بنعرف إن اسمه ميونج، وزي ما كانت بطلتنا حاسة بيطلع دكتور نسا وتوليد، وعيادته مجرد غطاء خارجي لجرايمه البشعة. أما مينسو فبتاخد كون معاها لدار الأيتام لأنه مكان أمان بعيد عن الخطورة، وهناك بيشوف كون صورها وذكرياتها، وبتحكي له والدتها عن الحادث اللي اتعرضت له وأدى إنها تفقد البصر وأخوها يموت. وفي المقابل بيستمر تشوف تحقيقاته بدون ملل، وبعد بحث طويل بيوصل لعيادة ميونج وهو ما يعرفش طبعا إنه القاتل. ولما بيوصل لجراج العربيات بيتفاجئ بوجود العربية الهاتشباك بتاعة القاتل، وأثناء فحصها بيظهر ميونج قدامه، فبيسأله تشو لو كان يعرف مين صاحب العربية دي، فبيقول له ميونج علمي علمك، وبيركب العربية اللي جنبها. لكن قبل ما يتحرك بيشك تشوف أمره، ولما بيروح يسأله مرة تانية بيلاقي الساعة في إيده اليمين، وده معناه إنه بيتلاعب بيه نفسيا، فبيأمره إنه يوريله أي إثبات شخصية. فبيدرك ميونج وقتها إنه لا مفر من العنف، وبيبغته بضربة شديدة بباب العربية، وبعدها بينزل يكمل عليه، وبيدخلوا في قتال عنيف للغاية بيسيطر فيه ميونج في البداية، لكن تشو بيكون نينجا وبينجح إنه ينزل بيه على الأرض ويدشمله على الآخر، وبعدها بيكلبشه وهو فاكر إنه خلاص قبض عليه. لكن للأسف بيبغته ميونج بطعنة قوية في رقبته بمشرط حاد، وبيقع تشو من طوله وبيموت في الحال وهو سايح في دمه بشكل مأساوي. المهم بيتحرك ميونج بسرعة وبيبعت رسالة من تليفون تشو لكون عشان يعرف مكانهم، وبالفعل بيبلغوا كون إنهم في دار الأيتام. وفي نفس الوقت بتوصل الشرطة لهوية ميونج المشتبه فيه الأول في القضية، وبيعلن المأمور مذكرة اعتقال فورا ليه. وعلى جانب فرفوش على الآخر بتاخد والدة مينسو الأطفال عشان يحضروا حفلة ذكرى وفاة دونج. أما ميونج القاتل السايكو فبيوصل للدار وهو ضارب كشاف عالي في وش كيم اللي بيتعصب على الآخر، وبينزل يفهم إيه اللي بيحصل، لكن بيغفله ميونج وبيطعنه بنفس الطريقة وبيخلص عليه. وفي الوقت ده بتسمع مينسو صوت موسيقى عالي، ولما بتنزل تقفلها بتحس بوجود شخص في المكان، فبيتدخل كون في الوقت المناسب وبيعرفها انه القاتل، وبيدخل معاه في قتال شرس عشان يديها وقت تتصل بالشرطة. لكن للأسف بتلاقي سلك التليفون مقطوع، فبيكمل كون خناقته معاه بشجاعة منقطعة النظير، لكن للأسف بيطعنه ميونج بنفس المشرط وبينهي حياته في الحال. وفي نفس الوقت ده بتاخد مينسو مفك وبتعمل مس كهربائي عشان تفصل الكهرباء عن الدار بالكامل وتخليها سواد على الكل، وكمان عشان يبقى فيه تكافؤ بينهم. فبيسخر منها ميونج وبيولع ولعته وبيشقلب الدار حتة حتة عليها، لكن فجأة بيسمع جهاز إنذار جاي من الحمام، ولما بيوصل بيكتشف إنه جهاز مكفوفين، وساعتها بتبغته مينسو بتسحبه في الحمام، وبرغم إنها عمية إلا إنها بتكون حافظة كل شبر في الدار. وفي نفس الوقت ده بتوصل الشرطة لبيت ميونج وبيتصدموا من منظر الجثث، وبينقذوا آخر بنت عايشة واترحمت من تحت إيده. وفي الوقت ده بتتصل والدة مينسو عليها، لكن قبل ما توصل للتليفون بتتكعبل في كون، فبتضحي بالمكالمة مقابل إنها تنقذه، وبالفعل بتسحبه من مكانه بسرعة. لكن بيخرج ميونج وبيجري عليهم بأقصى سرعة، فبتنجح مينسو إنها تقفل الباب بسرعة وبتبدأ في علاج كون. وخلال الأجواء العصبية دي بيبلغ ضابط المأمور إن المفتش كيم ما بيتواصلش معاهم، فبيأمرهم إنهم يتحركوا على دار الأيتام فورا. وبيكون ميونج بيضرب نار على الباب وبيقدر يفتحه، فبتقرر مينسو إنها تواجهه وبترفع السكينة في وشه، بس بيسخر منها وبسرعة بيبغتها وبياخدها منها. لكن بطلتنا بتكون متدربة على الكلام ده كويس وبتقدر تفلت منه، وبتستدرجه وراه للبدروم اللي بتكون مغرقاه بنزين، ولما بيدخل بتشعل فيه النار من كل اتجاه وبتهرب بسرعة. لكن نظام الإطفاء بيشتغل بشكل تلقائي وبيخرج وراها وهو متعصب على الآخر، وبينزل فيها ضرب بكل عنف وبيربطها بحزامه وبيكون على وشك إنه يعتدي عليها، لكن بيظهر كون فجأة وراه وبيرزعه على دماغه بكل قوة بيفقدوا الوعي في الحال. وبدون مقدمات بيجيب لها جهاز الهزاز عشان هتحتاجه وبياخدها معاه وبيخرجوا، لكن ميونج ده ما بيموتش وبيهجم عليهم بكل شراسة بيجيبهم الأرض. فبتفقد مينسو الوعي وهي بتتذكر لمحات من
حادث أخوها، وبيدخل كون في قتال معاه، لكن بيكون ضعيف للغاية بسبب إصابته، وبيوجه له ميونج ضربات متتالية بلا رحمة، وبيكون على تكة ويموته. لكن بتكسر مينسو زاز العربية عشان الإنذار يشتغل وتستدرجه، وساعتها بتتذكر كلام والدتها عن الجهاز، وأول ما بيقرب ميونج منها بيتهز الجهاز في إيدها وبتخبطه بحجر على دماغه بكل قوة وبتخلص عليه في الحال. وفي النهاية بتوصل الشرطة للمكان وبيقبضوا عليه، وبعد مرور سنة على اللي حصل بترجع مينسو الأكاديمية من تاني بسبب قوة بصيرتها اللي اتغلبت على ناس كتير بيشوفوا، وعبقريتها في حل القضايا الصعبة، وبتكون علاقتها بكون بقت أقوى وكأنه عوضها عن أخوها اللي مات. وبيخلص فيلمنا على كده. ويا رب يكون الملخص عجبكم، وما تنسوش تعملوا لايك للفيديو وتشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس لو أول مرة تشوفونا عشان يوصلكم منا كل جديد. أشوفكم الفيلم الجاي، سلام.